ذات مرة، في قرية غريبة تقع على حافة غابة قديمة، عاشت امرأة عجوز تدعى إليزا. كانت إليزا معروفة على نطاق واسع بقلبها الطيب وروحها اللطيفة، على الرغم من تقدمها في السن ومظهرها المتقلب، إلى أن عينيها كانت تتألقان بالحكمة وللدفء. في صباح أحد أيام الخريف، بينما كانت إليزا تعتني بحديقتها، لاحظت مشهدا غريبا. مخلوق صغير متلألئ يرفرف بين الأوراق الذهبية. لدهشتها، كانت خرافية. لم تكن الجنية أكبر من اليعسوب، بأجنحة تتلألأ مثل الذهب المغزول في ضوء الشمس. مرحبا أيتها الجنية العزيزة، صرخت إليزا بهدوء. توقفت الجنية في منتصف الرحلة، مندهشة عندما سمعت إنسانا يخاطبها. كانت تحوم بحذر أمام إليزا، وكانت عيناها فضوليتين ولكن حذرتين. قالت إليزا بلطف: لا أقصد أن أؤذيك، ما الذي أتى بك إلى حديقتي اليوم؟ أوضحت الجنية، واسمها بأغان، أنها فقدت شيئا ثمينا، حقيبة سحرية تحتوي على بذور الأمل والأحلام لعشيرتها الخيالية، وبدون ذلك سيفقد شعبها حيويته وشعوره بالدهشة. خرج قلب إليزا إلى الجنية الصغيرة وطمأنتها قائلة: لا تخف يا بأغان، سوف أساعدك في العثور على حقيبتك. أضاء وجه بأغان بالارتياح والامتنان. وصفت الحقيبة إليزا: كانت مصنوعة من خيوط فضية منسوجة وتتوهج بهدوء من الداخل، ينبعث منها ضوء لطيف وساحر. شرعت إليزا وباغان معا في مهمة عبر الغابة، بعد تذكر بأغان الضبابي للمكان الذي رأت فيه حقيبتها آخر مرة. لقد غامروا بالدخول إلى أعماق الغابة، حيث كانت الأشجار القديمة تهمس بحكايات العصور الغابرة. وبعدما بدا وكأنه ساعات من البحث، وبينما كانت الشمس تنخفض في الأفق، عثروا على أرض خالية يغمرها الشفق. وهناك، وسط سرير من الطحالب، كانت هناك الحقيبة الخيالية المفقودة. كانت فرحة بأغان واضحة عندما قامت بربط حقيبتها بإحكام على صدرها. أوه، عزيزتي إليزا، لقد أنقذتنا جميعا، صرخت وجناحيها يتلألأ بالأمل الجديد. ابتسمت إليزا بحرارة: لقد كان من دواعي سروري يا بأغان، أتمنى أن تستمر حقيبتك في إلهام الأحلام وتغذية عشيرتك الخيالية. أصرت بأغان على التعبير عن امتنانها. مع رشة من الغبار الخيالي، منحت إليزا قارورة صغيرة من الرحيق السحري. قال بأغان: سيجلب لك هذا الحظ والبركات يا صديقي العزيز. ومنذ ذلك اليوم فصاعدا، ازدهرت حديقة إليزا بشكل لم يسبق له مثيل، وتفتحت على الزهور بألوان نابضة بالحياة، وملأ الهواء همسات منع للضحك والإسحار، وبين الحين والآغر. عندما كانت الريح تتراقص بين الأشجار، أقسمت إليزا أنها سمعت ضحكات الجنيات. ممتنة بلطف امرأة عجوز حكيمة تدعي إليزا.